سلام سلام. احسن حريشات يمكن لكم توجدوهم في دقائق وبمكونات جد اقتصاديين. بالنسبة للمقادير غادي ناخذ واحد بيضة، غنضيفوا شوية ديال المليحه وكاس ديال العنبه ديال السنيده ونخلطوا الخليط ديالنا مزيان. من بعد غادي نضيف كاس ديال الزيت ونخلط الخليط ديالي مزيان ونضيف كاس ديال الحليب بارد، كلشي العبار بالعنبه، وغادي نضيف جوج ساشيات ديال الفاني. غادي نخلط الخليط ديالي مزيان. من بعد غناخذ 500 غرام ديال السميد وغادي نغربلو. غادي نضيف معلقه كبيرة ديال الخميره ديال الخبز وخميره ديال الحلويات 11 غرام، وغادي نخلط الخليط ديالنا مزيان. هاد الحريشات هادو ما كيبغيوش العجينة، غير نحركوهم غير بهاد ال fouet هذا بلا ما نعجنوهم باش كيجيو مزيانين. صافي غادي نجمع الخليط ديالي على هاد الشكل هذا. من بعد غنخليهم واحد 10 دقائق باش يتشربوا، وهنا راهم واجدين. غادي نبدا باش نشكل الحريشات ديالي. كنتمنى ينالوا الاعجاب ديالكم وما تنساوش.